السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلاميذي الأعزاء، تلاميذ أولى باك فرنسية، نلتقي في فيديو جديد ديال سيلوسيون إلكتروليتيك اي كونسونطراسيون. داكوغ. دونك سمحوا لي تعطلت عليكم بزاف في هذا الفيديو ديال سيلوسيون إلكتروليتيك اي كونسونطراسيون. دونك نتمنى أنكم تغاتخابيو داك المشكل اللي عندكم في هذا الدرس. دونك إن شاء الله قبل ما نبداو نتمنى أنك تابونا في لاشين، متنساوش دير ابوني وتابونا في الكونت انستغرام انس بوان فيزيك والفيسبوك باج انس فيزيك سورتو في الانستغرام. دونك كنلوح بارفوا دي زيكزيرسيس، بارفوا كاين دي زيكزيرسيس كوريجي ملخصات اكسيتيرا. دونك حاول تابونا فيهم باش يوصلك توجور جديد. دونك هاد الدرس ان شاء الله غادي نبداو غنشوفو لي سوليوشن الكتروليتيك. اول حاجه غنشوفو في هاد الدرس نبداو من الديبار، نحاولوا نختصروا شويه الوقت. اول حاجه غنشوفو هما لي سوليد ايونيك. داكوغ. دونك شنو هما لي سوليد ايونيك؟ دونك كاينين جوج لي تيب تاع انواع ديال الاجسام. كاين دي سوليد اجسام صلبه اللي هما موليكولير جزيئيه، وكاين سوليد ايونيك. بحال في هذا الدرس كنشوفوا الاجسام الايونيك هما اللي كنركزوا عليهم بزاف. لي سوليد ايونيك كنركزوا عليهم بزاف. دونك من الاسم ديالو شنو هو السوليد ايونيك؟ السوليد ايونيك هو واحد الجسم اللي هو صلب، جسم صلب، وكيتكون من دي زيون اللي بطبيعه الحال غادي يكونوا بوزيتيف، دي زيون نيجاتيف. هو عباره عن جسم صلب كاين في الطبيعه، بطبيعه الحال سوليد، وفيه دي زيون كيتكون دي زيون بوزيتيف و نيجاتيف. دونك هذه الحاجه الاولى. دونك ثاني حاجه ان هذا السوليد ايونيك متفقين هو عباره عن جسم صلب كيكون نوتر. دونك نوتر اش لا شارج ديال هذا السوليد كامل راه كتكون قد لي شارج بوزيتيف قد لي شارج نيجاتيف. دونك الا زدتي مثلا لي شارج بوزيتيف بلس لي شارج نيجاتيف غتعطينا زيرو. متفقين؟ دونك هذا السوليد ايونيك كيكون نوتر. متفقين؟ عقلوا على انها نحتاجوها من بعد، مهمه هاد المعلومه بزاف. دونك الحاجه اللي مهمه بزاف بالنسبه لهاد السوليد ايونيك، متفقين، كتكون عندهم واحد لا ستركتور اللي هي اوردوني، واحد لا ستركتور واحد البنيه اللي هي مرتبه. متفقين؟ ستركتور اوردوني، واحد البنيه اللي مرتبه بواحد الشكل اللي زوين. داكوغ. دونك بحالاش مثلا بحال NaCl كلوريد دو صوديوم اللي هو ملح الطعام كنستخدمو في المطبخ. قلنا كلوريد دو صوديوم اش كيتكون لي زيون Cl- ولي زيون Na+، صوديوم Na+. دونك هذه هي البنيه ديالهم. هذا الموديل كيتسمى موديل كومباكت. هذا الموديل كيتسمى موديل اكراتي، كيكونوا فيه لي زيون مفرقين، هذا كيكونوا فيه لي زيون مجموعين كما كتشوفوا. دونك ما عليناش، اللي كيهمني هما نشوف هنا لي زيون كيفاش مفرقين. كتلقى لي زيون Na+ مثلا هنايا على شكل ان كوب، بحال عندي ان كوب عقلتو على لو كوب اللي كنا كنشوفوه في الابتدائي. دونك يكونوا هاد لي زيون مرتبين على شكل ان كوب. تيل هاد لي زيون Cl- هما اللي بهاد اللون فاتح كاينين في الرؤوس ديال لو كوب، في الرؤوس متفقين ديال لو كوب، وكاينين في عاوتاني في الوسط ديال كل فاس، في لو ميليو ديال شاك فاس. بالنسبه ل Na+ كاينين في الوسط ديال الاحرف. متفقين؟ احرف كل حرف كتلقى لي ايون Na+، وفي لو سونتر ديال لو كوب، كتلقى ليون Na+. دونك غتسولني بطبيعه الحال تقول لي علاش استاذ مرتبين في الطبيعه بحال هكا؟ بالنسبه لي سوليد موليكولير اللي كيكون جزيئات ما كيكونوش مرتبين بحال هكا، كيكونوا عشوائيين، لي موليكول مرتبين بطريقه عشوائيه، ماشي بحال الكريستال. الكريستال هو سوليد ايونيك، كنسميه اما كريستال اما سوليد ايونيك، عنده سميه اخرى. متفقين؟ دونك كريستال هو سوليد ايونيك. قلنا سوليد ايونيك كيتكون من تيزيون، واحد الوصول كيتكون من تيزيون. دونك ما عليناش. دونك بالنسبه لهذا السؤال هو اللي تسولوني علاش مرتبين بهذه الطريقه هذه اللي مرتبه في الطبيعه بحال هكا خلقهم الله. علاش عندهم هذه الستركتور هذه؟ دونك اش قلنا ان هاد لي زيون قرينا في كاتريام اني و تخوازيام اني كوليج، قرينا على انهم كتكون عندهم ان شارج. مثلا Na+، لا شارج ديالو هي بلس او هي لا شارج اليمونتير او الشحنه الابتدائيه اللي عقلتو عليها. هذا عنده لا شارج ديالو هي موان او. داكوغ. دونك هذا بطبيعه الحال لي فورس اللي غادي يكونوا اونتر واحد ليون اللي عنده شارج بوزيتيف وواحد اللي شارج نيجاتيف، غادي يكونوا بيناتهم واحد لا فورس اتراكسيون، واحد القوه تاع التجاذب. متفقين؟ وبين Cl- و Cl- تكون بيناتهم واحد لا فورس ديال التنافر. دونك هنايا الا خدينا مثلا كل هنا Cl-
فكل سي الموان كنلقاو دايرين به 8 6 ديال ان ا بلس، وكل سي الموان العكس عاوتاني كتلقى دايرين. قلنا كل سي الموان كيكونوا دايرين به 8 ديال ان ا بلس، وكل ان ا بلس كيكونوا دايرين به 6 ديال سي الموان. دونك مثلا الا خدينا هذا اللي في السونتر، راه كاين هذا وهذا، ها واحد جوج 3 4 5 6، دونك كيكون اونتوري يعني ب 6 ايون ديال سي الموان. داكوغ. دونك هنايا هاد سي الموان يعني كيكون مطبقين عليه لي فورس كيتسموا لي فورس الكتروستاتيك. شنو هما لي فورس الكتروستاتيك؟ هما لي فورس اللي كيكونوا يعني بسبب لي شارج، بسبب الشحن. متفقين؟ هاد ليون عنده شارج بوزيتيف، هادو دي شارج نيجاتيف، كلهم كيحاولوا يجروا اللي عندهم، دونك كيبقى في الوسط. داكوغ. دونك هذا راه خاضع عليه 6 ديال لي فورس، يعني اكوز ديال هاد لي زيون هادو. وكاينين دي فورس هادو بويسك هاد لي زيون عندهم دي شارج اللي هما عندهم دي ماس. بطبيعة الحال لي زيون مغاديش يكونوا عندهم كتلة اللي هي منعدمة، عندهم دي ماس. دونك شنو الفورس تكون مطبقة بيناتهم هاد لي زيون؟ بطبيعة الحال تكون بيناتهم مطبقة واحد الفورس عرفتيها، هي لا فورس غرافيتاسيونيل. متفقين؟ دونك هي لا فورس غرافيتاسيونيل اللي كنا شفنا في العام اللي فات ديال نيوتن. دونك ولكن هاد لي فورس بويسك لا ماس ديال هاد لي زيون كتكون قليله بزاف، دونك لي فورس هادو كيتسموا لي فورس الكتروستاتيك، راه هي اللي كتكون غالبه، وكيكون عندهم ديك لي زيون كيكونوا يعني مرتبين بهذه الطريقه هذه. دونك علاش انا هاد الفقره طولت فيها؟ لان بعض المرات كيسولك الاستاذ في الامتحان كيقول لك يعني علاش هاد هاد لو كريستال علاش كتكون عنده لا ستركتور اوردوني؟ غتقول لي يعني ا كوز ولا دو او فورس الكتروستاتيك اونتر لي زيون ان ا بلس سي ال موان. متفقين؟ يعني ا كوز دي فورس الكتروستاتيك يعني دي زيون ان ا بلس سي ال موان. دونك هذه لا بروميير بارتي. قلنا هنايا هاد لي زيون كيكون عندهم كيكونوا مرتبين بديك الطريقه ا كوز دي فورس الكتروستاتيك. قلنا ان لو كريستال ولا لو سود ايوني كيكون نوتر، ديما كيكون نوتر، قد لي شارج بوزيتيف قد لي شارج نيجاتيف. فيه قلنا هذا فيه ايون، هذا ايون بوزيتيف هذا ايون نيجاتيف، دونك لا شارج ديال هذا بلس او هذا موان او، يعني بحال قلتي بلس 1 موان 1 هي زيرو. دونك اش كتعني هاد الكتابه؟ انه في كل بور شاك ايون ديال سي ال موان راه ضروري خاص يكون ان ايون ان ا بلس. دونك هاد ليون مثلا خديتي مثلا واحد 5 غرام ديال الملحه ديال كلور دو صوديوم، راه غتلقى فيها ملايين ديال لي زيون ديال سي ال موان وملايين ديال سي ان ا بلس. دونك هنايا هاد 5 غرام ديال الملحه مثلا نفترضوا مثلا الا حسبنا لو نومبر ديون اللي كاين هنا، الا كانوا مثلا عندك مليون ايون ديال سي ال موان، نفترضوا مثلا انه كاين مليون ديال سي ال موان، راه ضروري غتلقى مليون ايون ديال ان ا بلس باش يكونوا قد لي شارج نيجاتيف قد لي شارج بوزيتيف. كل ايون ان ا بلس كيحاول يانيمي لا شارج ديال ليون سي ال موان باش يكون اش داك الكلور دو صوديوم يكون نوتر. داكوغ. دونك دابا غادي نشوفوا قلنا هادو لي زيون. دونك واحد الحاجه كتنفعنا بزاف في هاد القضيه ديال نوتر، دونك وهادشي اللي قلنا دابا يعني في هاد الفقره هادي، هي واحد لا فورميل كتسمى لا فورميل ستاتيستيك. لا فورميل ستاتيستيك شنو هي لا فورميل ستاتيستيك؟ هي ان ا سي ال. دونك قلنا السوليد الايونيك هو نوتر، هو كريستال وعنده واحد لا ستركتور اوردوني. متفقين؟ زوينه. متفقين كما شفنا. ولكن حنا اللي كيهمنا هو يعني لا فورميل ديالو. دونك لا فورميل ديالو كنرمزو ليه ب ان ا سي ال. داكوغ. دونك ان ا سي ال. دونك الا لاحظتوا هاد لا فورميل هادي راه ما فيهاش الحس ديال لي شارج. دونك وياك تجي دير لا فورميل يقول لك الاستاذ دوني لا فورميل ستاتيستيك ديال مثلا كلورير دو صوديوم. داكوغ. وتجي دير ليه نتا ان ا بلس سي ال موان. لا. متفقين؟ هاد لا فورميل كتسمى فورميل ستاتيستيك. فورميل ستاتيستيك. متفقين؟ ما كيكونوش فيها لي شارج. نعطيك انا ان اوتر اكزومبل. مثلا سلفات d'aluminium، سلفات d'aluminium. دونك عافاكم حاولوا توجور تكملوا الفيديو حتى الاخر، لانني كنعرف اش كنعطيك يعني في كل كور راه كنعطيك جوست داكشي اللي غادي تفهم به الكور، وما كنحاولش نطول. راه ما كنحاولش نطول، كنحاول نعطيك يعني داكشي اللي غادي ينفعك وغادي تفهم به الكور، يعني باش تجيب يعني اون بون نوت. وانت باش يعني باش
باش تعاوني حاول تفرج عافاك في لا فيديو كامل باش تجيب اون بون نوت. دونك سلفات دالومنيوم غادي يقول لك الاستاذ مثلا اعطيني لا فورميل، اعطيني لا فورميل ستاتيستيك ديال سلفات دالومنيوم، ساشون كو مثلا لي زيون اللي كاينين في سلفات دالومنيوم هما Al3+ و SO4 صافقين. دونك هادو هما لي زيون اللي كاينين في سلفات دالومنيوم في هاد الكريستال. دونك باغ اكزومبل هنايا شحال عندي لي شارج هنايا، لي شارج ديال Al3 شنو هي لا شارج ديالو؟ هي +3 E لا شارج ديال هذا هي -2 E صافقين. دونك انايا يعني باش نبسط ما كنبقاش كنكتب +3 و كندير غير +3 و -2 صافقين. دونك الا زدتي +3 -2 ما غاديش تعطيك زيرو، قلنا الكريستال خاصو يكون نوتر. دونك +3 عاد مالو عكس ليا هذا. دونك +3 -2 ما غاديش تساوي زيرو، داكوغ ما كتساويش زيرو، حاجه باينه كتساوي زيرو. دونك تخالف زيرو. دونك باش تساوي زيرو خاصني ندير شي عمليه. شنو العمليه اللي غادي ندير؟ خاصني هاد لا شارج +3 نضربها في 2 صافقين، ونضرب في هادي نضربها في 3 صافقين. جوج في 3 هي شحال؟ هي 6 تعطيني هي 6 +6 +6 بلس. دونك هادو هما لي شارج بوزيتيف، و لي شارج نيجاتيف هما هادو +3 -2 هي -6 +6 -6 هي 0. دونك دابا مزيان. دونك اشنو خاصني ندير؟ يعني خاصني نضرب Al3+ خاصو نضربو في جوج متفقين، و SO4 خاصني نضربو في 3. يعني خاصو يكون عندي جوج لي زيون. يعني اش قلنا قبيله؟ قلنا يعني اش يعني بوغ جو يعني بوغ دو ايون ديال Al3+ كيخصنا 3 لي زيون ديال SO4 باش يكونوا سلفات الومنيوم نوتر، داكوغ. لان هذا لا شارج ديالو +3 وهذا لا شارج ديالو 2-. دونك عندك باش لا شارج ديال Al3+ خاص يكونوا جوج لي زيون ديال 3 لي زيون ديال SO4 فاهمين. دونك كيفاش غادي نكتب لا فورميل ستاتيستيك غادي نكتبوها سون زيون. الا كتبتيها افيك لي زيون تخاصم معاك فاهمين. دونك غتكتب ال غتكتب SO4 يعني كنكتب هاد ليون وكنحيد ليه لا شارج كنحيدها ليه صافين. دونك وكنجي كنكتب هنايا ضربت هذا في جوج باش ولات هنا 6. دونك كنديرو جوج وهنا كنضربو هذا في 3. هذه هي لا فورميل ستاتيستيك، داكوغ. كتسمى فورميل ستاتيستيك ديال الكريستال. مهمه بزاف ان هي باش غادي تخدم في التمارين، وغادي يعطيك الاستاذ واحد الاكزيرسيس اللي هو طويل وغيعطيك في الاول خاصك تكون كتعرف هاد لا فورميل ستاتيستيك. ان شاء الله الا بغيتو نحط لكم واحد التمرين فيه لي زيون لي فورمول ستاتيستيك نقدر نحطو لكم في يعني في يوتيوب ان شاء الله. دونك واحد الحاجه هنايا شنو درنا هنا قلبنا على اول مضاعف مشترك. شنو هو اول مضاعف مشترك؟ هو 6. دونك عندك مثلا عندك جوج اعداد مختلفين لان لا شارج +3 على -2 كتقلب له اول مضاعف مشترك. شنو هو مضاعف مشترك؟ هو 6. دونك هو 6 يعني نضرب هنا في جوج هنا في 3. هذه هي لا ميثود. دونك جيسبيغ تفهم لا ميثود مزيان وتعاودها. راه غادي نحط لكم ان شاء الله شي اكزرسيس في هذا. دونك هنايا وصلنا في سالينا مع لو سوليد ايونيك، داكوغ. دونك غادي ندير واحد البتيت بارتي. مثلا كاينه واحد لا فورميل اخرى كتسمى لا فورميل ايونيك. لا فورميل ايونيك هي فاش كنديرو يعني فاش كيكون في ان سوليسيون صافقين. بحال قلتي هي لا فورميل ديال لا سوليسيون ديالو. دونك بحال مثلا Al3+ كنديرو لا فورميل ايونيك هي اللي فيها لي زيون Al3+ بلس SO4 2-. ما تنساش هنا دير 2 دير هنا 3. لا فورميل ايونيك ديال Na+ و Cl- هي Na+ بلس Cl-. يعني بحال قلتي لا فورميل ديال لا سوليسيون ديال الكريستال، لان هذا الكريستال هذا السلفات دالومنيوم باقي غادي ندوبوه في الماء. دونك لا فورميل ديالو هي هادي متفقين جوج Al3+ بلس SO4 كتسمى فورميل ايونيك. يعني فاش غادي تذوبو في لا سوليسيون، داكوغ. دونك راه بحال مثلا سلفات دو كويفر Ce2+ بلس SO4 هذا فيه جوج لي شارج بوزيتيف بلس
جوج الشارج نيجاتيف غتعطيني زيرو، دونك ما غادي نغير فيه والو. لا فورميل ستاتيك شنو ستاتيستيك عفوا، شنو غنديرو فيها؟ غتكون هي سي او اس او 4 تو سامبلومون، ما غادي نغيرو فيها والو. دونك جيسبيغ تكون شديتي هادشي مزيان. دونك دابا غادي ندوزو لا دوزيام بارتي يعني في الفيديو، هي فورميل، هي موليكول بولير، او لا قبل غادي ندوزو ليزون بولير، ليزون بولير، ليزون بولاريزي عفوا، ليزون بولاريزي. دونك شنو هي ليزون بولاريزي؟ ليزون بولاريزي، دونك ليزون بولاريزي هي واحد لا ليزون، مثلا انا ناخد جوج لي زيون، ناخد جوج لي زاتوم، عفوا ماشي بحال داكوغ، جوج لي زاتوم ماشي بحال. دونك مثلا خديت واحد لاطوم، واحد لا ليزون كوفالونت، شفنا العام اللي فات ليزون كوفالونت. شنو هي ليزون كوفالونت؟ ليزون كوفالونت هو ان واحد لاطوم كيكون خاصها باش تكون ستابل، كيكون خاصها واحد الالكترون، واحد لاطوم اخرى كيكون خاصها ان الكترون باش تكون ستابل، باش تكون مستقره. دونك شنو كدير؟ كل اطوم كل وحده كتساهم بالكترون، وهذه كتولي ستابل وهذه كتولي ستابل. دونك كيتشاركوا في واحد لو دوبلي ديال الالكترون، هذه خاصها الكترون وهذه خاصها الكترون. كتجي عندها كتقول لها اجي نتشاركوا في هذا سميتو في هاد لا ليزون، منها غادي نوليو بجوجنا ستابل وغادي تكون هاد الرابطه بيناتنا. داكوغ. دونك هادشي اللي شفنا العام اللي فات ليزون كوفالونت، هي واحد لو دوبلي ديال الالكترون، هادو جوج لي زالكترون متفقين كيبقاو شادين ليا هاد لي دوز اتوم. دونك هاد لو دوبلي هذا في الواقع فاش كيديروا هاد كيبارتيسيبيو بجوج في هاد لو دوبلي هذا ما كيكونش في الوسط، متفقين وحده فيهم ضروري كتجر هاد لو دوبلي اللي عندها. دونك في الواقع راه غتكون بحال هكا. مثلا نفترضوا ان بي، ما جريتوش بي ولكن غادي نقرب بي لهنا. دونك في الواقع هادو دوبلي يعني كيكون مثلا حدا بي، داكوغ، حدا بي. دونك اش كنقولوا على بي ان لاتوم بي اي بلو الكترونيغاتيف كو ا. كنقولوا ان بي اي بلو الكترونيغاتيف، لاتوم بي بلو الكترونيغاتيف كو لاتوم ا، كو لاتوم ا. متفقين؟ دونك شنو هي الالكترونيغاتيفيتي؟ الالكترونيغاتيفيتي يعني كتعبر لي على الميول ديال واحد لاطوم اتيغي هاد لو دوبلي هذا، يعني هو الميول ديال واحد الذره يعني على مثلا جذب هاد لو دوبلي، على جذب هاد لي جوج، هاد لي دو الكترون. متفقين؟ دونك الالكترونيغاتيفيتي التعريف ديالها في الدرس هو مثلا كتسمى لافيديتي، اولا مثلا اولا قلنا مثلا لا توندونس ديال واحد لاطوم، لا توندونس ديال اتوم à attirer le double d'électrons de liaison covalente. فاهمين؟ دونك لافيديتي بحال قلت الجشع على واحد لاطوم هما بارتيسيباو بجوج في هاد لو دوبلي، ولكن وحده فيهم ضروري كتجر، يعني هاد هاد لي دو، هاد لو دوبلي ديليكترون. داكوغ. دونك كنقولوا ان هي الميول ديال واحد لاطوم، لا توندونس ديال لاطوم à attirer le double d'électrons. دونك علاش؟ دونك كل اتوم كتختلف الالكترونيغاتيفيتي. الالكترونيغاتيفيتي راه هي واحد لا غروندور يعني فيزيك كتميز كل اتوم كتكون مختلفه على ان اتوم في الالكترونيغاتيفيتي. دونك قلنا بي اي بلو الكترونيغاتيف كو ا، دونك هي اللي غادي تجر ليا هاد لو دوبلي هذا. داكوغ. دونك اش كنديرو هاد لاطوم بي كنديرو على واحد لا شارج موان دلتا كتسمى لا شارج بارسيال، وهادي كنديرو على واحد لا شارج بارسيال بلس دلتا، واحد لا شارج بوزيتيف بلس دلتا. وكنقولوا ان على هاد لا ليزون ايت ليزون بولاريزي مستقطبه. شنو هي بولاريزي؟ بحال عندنا جوج لي بول، بحال هاد لا ليزون عندنا جوج لي بول بوزيتيف كاين في ا، بول نيجاتيف كاين في بي. دونك هادو سو سون دي شارج، ولكن ماشي بحال لي شارج ديال لي زيون. صافي ماشي بحال لي شارج ديال لي زيون، دونك يتسموا لي شارج بارسيال. دونك مثلا بحال HCl الكلورير والهيدروجين بيناتهم واحد لا ليزون كوفالونت. داكوغ. دونك الكلورير اي بلو الكترون نيجاتيف كو اش، دونك Cl هو اللي كيرفا يعني اتيغي سو دوبلي ديليكترون. دونك علاش؟ لان Cl هو بلو نيجاتيف كو اش. دونك امتى كتكون عندنا ليزون بولاريزي؟ فاش كيكون عندنا دي زاتوم ديفيرون، دونك هذا دار عليه واحد لا شارج نيجاتيف موان دلتا، هذا بلس دلتا. الا جينا مثلا هاد لا ليزون اونتر اش اي اش، دونك ما غاديش تكون عندي
هنايا ما غاديش تكون عندي ليزون بولاريزي، متفقين؟ دونك كتسمى ليزون نون بولاريزي، داكوغ. دونك علاش؟ لان لي زاتوم بحال ايدونتيك. دونك الا عطاك السؤال بحال هادي مثلا قال لك يعني بوركوا سيت يعني دوني لا ناتور مثلا ديال هاد لا ليزون واش بولاريزي ولا نون بولاريزي، تقول يعني نون بولاريزي باسكو لي زاتوم سون ايدونتيك. هنايا بطبيعة الحال بولاريزي باسكو cette liaison contient des atomes différents. دونك ما عليناش. دونك هنايا ما غادي يظهر ليا حتى شي شارج. دونك هذه ماشي بولاريزي، ما غيكون فيها لا شارج بارسيال لا بلوس ديال طا لا موان ديال طا. دونك هذه بالنسبه لليزون بولاريزي. دونك بالنسبه للفيديو الثاني ان شاء الله غادي ندخلو يعني ليزون موليكول بولير او موليكول ابولير، داكوغ. يلا نخليكم ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي لا بارتي 2. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.